السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بالف خير. بهذا الفيديو راح اصور لكم جزء بسيط من تحضيرات راس السنة واحتفال بسيط سويته ويا العائلة، فأتمنى انه يعجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا تحطون لايك وتشتركون بالقناة على مود تشجعوني استمر. طبعا هنا مثل ما تشوفون دنحضر فيديوهات للربيع. هنا انا والوالد دنسوي شتلات للربيع، يعني زراعة ورد وهيجي. فان شاء الله انتظروا للربيع، راح انزلكم فيديوهات كلش حلوة وراح تستمتعون بيها، ورد وزراعة واشياء تخص زراعة بصورة عامة، فانتظروا. طبعا هنا اول شي بديت بيه هو احضر الورد. جبت ورد طبيعي من الحديقة وبديت ارتبه. قلت لكم ان شاء الله راح اسوي لكم فيديوهات كلش حلوة عن الحديقة والزراعة، فان شاء الله بالايام الجاية راح تكون فيديوهات كلش حلوة. وهنا حضرت شوية برتقال. طبعا ما اشتريت اي شي من برا، الكيكة كنت موصيتها قبل فترة والزينة جايبتها قبل فترة. اما بالنسبة للاكل يعني شنو عندي كان بالبيت حضرته، ما وصيت اي شي من برا وبس اللي عندي رتبته. هنا هم سوينا كليشة قبل فترة هم حطيت، يعني اللي عندكم انتو سووا من عنده. بنات، وهنا هاي شكل الكيكة اللي طلبتها. طبعا هاي البنية اللي وصيت من عندها ما عندها page، بس عندها يعني شلون على الاتصال تسوي، يعني على الطلب، يعني تحضر الكيك. بس بنات الكيك مالتها كلش طيب وكلش نظيف، يعني الكيكة تخيلوا انه تطلبوها نفس اليوم، تعطيكم اياها، يعني تسوي لكم اياها وتعتني بيها وتعتني بنظافتها وتعليبها، والكيك مالتها كلش حلو. فاذا حابين اترك لكم رقمها او فتشي، لان عندها اعتقد عندها توصيل للمناطق، فإذا حابين اكتبوا لي. فالبنات اللي من ديالى خلي يكتبوا لي على مود احط لهم عنوانها او رقمها حتى يطلبون من عندها. طبعا الكيك مالتها من الحلو بيها من رخيص، يعني اسعار تقريبا مناسبة. هنا كملت كل التحضيرات اللي تخص الأكل، كملت تقريبا من العصر وتبقى بالليل بس أخلص الزينة. طبعا هنا دا احضر، هاي يعني رقم 2023، فاثناء ما دا اسويهم طقت 3 خربتها، يعني تخيلوا السنة مبينة من عنوانها. ورحت اشتريت رقم مرة ثانية وهم تخيلوا هم طقت، يعني طبعا هاي السنة مبينة. فهسه تشوفون بقيت الارقام ضلت والثلاثة ما صارت وما صارت، بس يلا الحمد لله ان شاء الله هاي السنة خير. هنا راح نحضر ملابس السنود. طبعا راح نلبسه، بس قضاها طول الوقت بس يعيط وما يرضى، وشكله يعني هاي السنة مستقبلها بكلش تفاؤل من وجهه، يعني ما شاء الله. طبعا كل ما مثلا ابدله او اعتني بيه انه اريد اخذ له صور يقلب خلقته وبعد لا يموت ما يضحك، ما ادري كانه ما يعني عبالك انتقمت منه مو بدلت له. بنات هنا تقريبا الساعة 11 طلعنا برا، يعني افترينا شوية قلنا على ما نشوف الأجواء، بس لقينا الازدحام، يعني حتى انقفل الشارع إلى أبعد الحدود، يعني فد مرة حتى ما يخلون سيارات تفوت، فتعرفون طفل صغير وعائلة وهاي، فيعني ضلينا نص ساعة تقريبا ورجعنا، فما لقينا يعني شيء إنه نغير الجو هذا، فقلنا نرجع البيت أفضل إن نكمل الاحتفال مالتنا. شعور. وهنا بعد ما خلص الاحتفال باعوا العقل، باعوا المهم بعد يعني خلصت الاحتفال. وإن شاء الله سنة سعيدة عليكم يا ربي.